الست اتأخرت دقيقتين وهي بتوصل الأكل. الراجل عاقبها قدام الناس وأجبرها تبقى مراته. الست كانت متوترة ومش عايزة، بس الراجل كان مبتسم وقال أهو اتقابلنا تاني. الليلة اللي قبلها الست كانت عاملة معسكر وهي بتوصل طلبات، وقابلت الراجل اللي كان مستخبي من أعدائه. شدها جوه الخيمة واتفقوا يمثلوا إنهم جوز ومراته عشان يهربوا. بعد ما عدى الموقف الست ضربته بالقلم جامد، بس هو ما اتعصبش، بالعكس اتشد ليها وقال إنها أول ست جريئة كفاية إنها تمد إيدها عليه. بعدين خلع خاتمه واداهولها هدية. تاني يوم الراجل رجع بيته، أخوه جري عليه وقال إن الشيوخ طالبين منه يتجوز النهارده. السكرتير اداله ملف، طلع بتاع الست طالبه فقيره شغاله اكتر من شغلانه وبتوصل اكل. الراجل سكت وبعدها طلب اوردر واصر انها هي اللي توصله. اخوه كان محتار مش فاهم ايه اللي بيحصل. في البيت كان في ستات قاعدين مستنينه عشان يكسبوا وده، بس هو طنشهم كلهم ورمى ملفاتهم في الزباله. امه حاولت ترجيه، قالت له لو رفض اوامرهم هيخسر الورث. فجاه الست دخلت شايله شنطه الدليفري. الراجل مسك ايدها واعلن انها مراته الجايه. الكل ما كانش مصدق. الست اتجمدت اول ما سمعت اسمه وبعدين لطشته بالقلم تاني. القاعه كلها سكتت. دي لسه ضربه اقوى راجل في المدينه. ابوها كان رمى نفسه من مبنى يملكه الراجل وكل الناس لامت الراجل. اخوها زعق فيها وقال انها مجنونه وامر رجاله يشدوها بعيد. الست عضت على شفايفها وقسمت انها عمرها ما هتتجوزه ورمت الاكل ومشيت. الراجل فضل يبص عليها وعيونه كلها لمعه. اخوه قلق، شاف ابتسامته وعرف ان البنت دي انتهت.